بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف تعرف أن في جسدك خادم ساحر؟ يعني هو خادم سحر وفي نفس الوقت ساحر. وكيف تحرقه بقارورة ماء بإذن الله تعالى؟ هذا هو موضوع الحلقة، مهم جدا بإذن الله تعالى. لا تنسى مشاركة الحلقة لأهميتها ودعم المقطع بلايك لأستمر في نشر المزيد إن شاء الله. صلوا على النبي. كل من في بدنه سحر وهناك خادم سحر، فلربما قد لا يعلم أن خادم السحر في بعض الأحيان يكون ساحر عليم، وهذا يكون أخطر من السحر نفسه، لأنه ساحر وبطبيعة الحال يصنع العقد والأسحار. ولكن ما هي الأعراض التي سأذكرها لك ستعرف من خلالها أن خادم السحر ساحر، وكيف تؤذي ذلك الساحر وتخرجه من بدنك بإذن الله تعالى. نبدأ على بركة الله. أول نقطة عليك أن تعلمها هو أن من علامات وجود ساحر في البدن هو كثرة النفث والنفخ، وهذه تكون برقية أو بدون رقية، فتجد المصاب دائما ينفخ أو ينفث برقية أو بدون رقية، وهذه من علامات وجود شيطان ساحر، وهذا نوع من أنواع نفث على العقد أو نوع من أنواع السحر. النقطة الثانية، تجده دائما المصاب بحركة غير إرادية يصنع العقد، يعني دائما أي خيط يراه يربطه، أي حبل يربط الحبل، أي شيء يجعله معقد، يربط دائما الأمور أو يعقد الأمور دائما بشكل دائم ومتكرر من دون إرادته أو من دون علمه، وهذا أيضا يدل على وجود ساحر في البدن. النقطة الأخرى، الحركات باليد ورسم طلاسم أو مثلثات أو مربعات وحركات باليد سريعة أو بطيئة، تكون سواء أيضا في الرقية أو خارج الرقية. بعض الأحيان حتى المصاب نفسه قد يرسم دون أن يشعر بعض الطلاسم أو المربعات أو المثلثات في ورقة وقلم، وهذا أيضا من علامات وجود ساحر من الجن خادم سحر، والله أعلى وأعلم. بالنسبة لموضوع الأحلام، تجد الحلم المتكرر بالسحرة وطقوس السحر، حلم دائما يتكرر معه وجود ساحر، طقوس سحر أو ساحرة وطقوس سحر. كذلك الحلم المتكرر بالحروف والأرقام والطلاسم، الحلم المتكرر دائما بالحروف والأرقام والطلاسم والتي لا يجد لها تفسير، وهذه أيضا من علامات وجود ساحر في الجسد، والله أعلى وأعلم. النقطة الأخرى أيضا هو التأثر الشديد جدا بآيات السحر، يعني إذا استمع آيات السحر أو قرأت أنت آيات السحر أو سمعت آيات السحر، يكون تأثر شديد جدا على هذا الشيطان وخادم السحر لأنه ساحر. وخاصة الآية الكريمة قوله تعالى: وألقي السحرة سجدا، وألقي السحرة سجدا، لو كررها المسحور وفيه خادم سحر ساحر سيجد تأثر فظيع وشديد جدا بإذن الله تعالى لقوة هذه الآية الكريمة. فنأتي الآن إلى طريقة أذيته وحرقه بقارورة ماء بإذن الله تعالى. أول نقطة، تأتي بقارورة من الماء، والأفضل هنا في الليل، الأفضل في الليل قبل النوم أو في الثلث الأخير من الليل أو قبل الفجر بإذن الله تعالى. تحضر قارورة من الماء، تكون على وضوء، تتجه باتجاه القبلة بإذن الله تعالى، تقرب هذه القارورة من الفم، ودائما القراءة بصوت مسموع مع نفث في الماء، قراءة بصوت مسموع ونفث في الماء بإذن الله تعالى. تقرأ آية الكرسي 3 مرات، ثم تقرأ أواخر البقرة، آخر آيتين من سورة البقرة 3 مرات أيضا بإذن الله تعالى، ثم تقرأ سورة الفلق تكررها 7 مرات وتنفث في ذلك الماء، طبعا كله بصوت مسموع. ثم تقرأ قوله تعالى: وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون، هذه كررها أيضا بصوت مسموع 7 مرات ثم انفث. ثم بعدها تردد: بسم الله وبكلماته يحترق كل ساحر في البدن، بسم الله وبقدرته يحترق كل ساحر في البدن، بسم الله وبكلماته يحترق كل ساحر في البدن، بسم الله وبكلماته يحترق كل شيطان ساحر في بدني، بسم الله وبقدرته يحترق كل خادم سحر ساحر في البدن، يعقد وينفث يكتب ويسحر، بسم الله وبقدرته يحترق كل ساحر في بدني. تكررها هذه مدة 5 دقائق 10 دقائق، ثم تنفث في القارورة ثم تشربها بالكامل بإذن الله تعالى. كرر هذه الطريقة بإذن الله كل يوم مدة 7 أيام متتالية، ولاحظ ما سيحدث بإذن الله تعالى لهذا الشيطان الخبيث إن شاء الله تعالى.